السلام عليكم خوتي، هنا السمار Cazenave، هذا l'axe B، هنايا مزيطه متوسطة الشهيد محمود بن مرجة، ربي يرحمه ان شاء الله يتقبلوا من الشهداء. الصورة تتكلم، انا ماشي حنهضر بزاف. هامليك شوفوا خاوتنا كيفاش يدخلوا الدخول المدرسي تاعهم. هامليك شوفوا المسؤولين هادو ما حبوش يحشموا على رواحتهم، يعني les trottoirs جهة مقارين فيها طوموبيلات وجهه ال gravier والرمل والطريق. هاي لك شوفوا خاوتي مشاريع معطلة. L'axe B مشروع معطل من 2016، سبابه قرباج والحاشيه تاعو، هذاك الوقت كان بوقره، واليوم رانا نعانيو مع موسى عروس. هامليك خاوتي شوفوا، هاوليك الصورة تهدر هكذا هكذا باش ماشي من بعد يقول لك راك تصابوطي فيا وكذا. يحبوا هما تصاور، انا جبنا لهم تصاور. هامليك رايحين يتصوروا في مشروع وفرحانين وكذايا. هاوليك علاه ما يجيش لهنا يوريك الحقيقة اللي هم عايشينها ولادهم ولادنا؟ خاطش علاش ولادهم هما ما هما اصلا ما تقيسهمش هذه، لان ولادهم ما يقراوش هنا، ما يدرسوش هنا ولادهم هكذا. خلينا من المسؤولين الكبار ولادهم في كندا وكذايا. شوفوا ولاد الزوالي وين راهو يقرا. شوفوا خوتي، شوفوا كيفاش راك حبوا هدايا يركز، شوف كيفاش يتلفت لهم وين يروحوا. شوف شوف طفل هذا كيفاش راهو جايز، ها شوف لباس جديد، ها شوف شوف، ها ياك ما خدمتهاش معاه ولا نعرفه ولا. شوف شوف كيفاش راهو يمشي. شوف الاخرين من هيها. خوتي بارطاجيو هذا الفيديو يرحم والديكم في كاع الباجات الصفحات كاع يتيك هاوليك، ها باش يوصل للمسؤولين يتحركوا نعاودوا نحيوه. هاوليك خاوتي هذا ثالث يوم تاع الدخول المدرسي، شو كيفاش راهم لهيهم. هامليك خاوتي شوفوا، هايا ما يتحركوش هادو المسؤولين، ما يخافوش ربي. ها كيفاش راك حاب انت التلميذ يركز يدخل يقرا وكذايا كي يشوف روحو موسخ هكذاك؟ déjà انا قريت هنايا، كنت كاين هكذا نتقاس بالغرقه، ال moral يحبط لي هكذا. شوفوا خاوتي شوف كيفاش راهم، شوفوا الطفلة كيفاش راهي رايحة، شوفوا شوفوا، ها شوفوا، هاولي كارثة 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 كارثة. الزيقو من هيه حاشاكم الغرقه منا وين انا رايحين بيهم. ها 2023 دخول المدرسي، جزائر جديدة بوجوه قديمة. ها الله خويا اسمح لي اسمح لي خويا ربي يحفظك اسمح لي. هاملي شوفوا خاوتي شوف كيفاش راهم ومازال مازال لتحت، مازال تحت تاع ال primaire، مازال خاوتي تاع ال primaire تحت. على 10:30 ندير لكم فيديو live تاع ال primaire كيفاش راهم يعانيو وكيفاش حاشاكم les regards تحت متقوبين ولا وحتى واحد ما يتحرك، وعلى بالهم راهو على علم، كاع راهم على علم، كل الشياتين كل اللي فوقهم كل اللي مرسمين كل اللي. ها شوفوا كيفاش راهو جاي خويا، شوفوا ها شوفوا حالة يعني كارثة، وكأنه راك نتايا ما على باليش انايا وما على باليش، ما نقدرش نهضر ما نجبد حتى منطقة، لأنه الجزائر في الحق حنا بالدراهم والخيرات اللي فيها في الحق رانا ناكل من تحت من فوق رؤوسنا ومن تحت ارجلنا بصح. لكن ها شو المسؤولين غياب تام، ها ينهب المال العام، يعرفوا غير الفربيات، ياكلوا دراهم فلان نديروا له coup d'état فلان لا لا. هاي لك او الخدمة zéro. هاي لك خاوتي بارطاجيو يرحم والديكم، شوفوا ولادنا كيفاش راهم يسوفريو وكيفاش هاو كيفاش راهم محاصرين لهيهم. هامليك وما نسحق حتى واحد يقول لي السبب هو les grossistes وكذا، خاطر يولي فمي فايح. السبب ماشي les grossistes، les grossistes كان جاو هما السبه، وكان طريق تاع الداخل هذيك كيما دار احمد بخاري هذيك زيد لها 20 سنة واحدة اخرى باش تطرطق، خاطش خدموها ب les normes، كانوا يدغلوها مع الاول، بصح كي يحطوهم في الصفحة الاولى في الجريدة تحركوا وخدموها وراحوا على بالو بها عبد الله تاع التكنيك. هكذا راني نجبد بالاسماوات، روحوا يجبد لكم الصفحة تاع الجورنان كي جاو يخدموها، كي جاو يدغلوها ومن بعد خدموها. دوكا مازال عندها 12 سنة ومازالها تشد 10 سنين واحدة اخرى garantie من عندي ضامن الله عز وجل، بصح تبقى 10 سنين واحدة اخرى جديدة. دوكا تروح تضربها بال Karcher من جهة اليمين حق الله غير تبان هذا ونخدموها. خاطش علاش خدموها كيما لازم الحال، à part طريق هذيك مشاريع تاع السمار كاع مدغولين، والسبب تاع الدغيل تاعهم وكدايا كان قرباج هو اللي كان حاكم تكنيك منذ 30 سنة ولا اقل 25 ولا، هو اللي هلك لنا السمار ويحاسب، زادوا رقاوه وطلعوه لا دايرة وجا مع الشاف دايرة الخطرة الاخرى. هاوليك شوفوا خاوتي كيفاش رانا نسوفري وحنا هنايا. هاوليك هاوليك موسى عروس علاش ما تحركش؟ عنده شهر و10 ايام من اللي تنصب، ما يعرفش ما شافش، او كان له البارح كان هنايا ما شافش الحالة هذه. هذا ال projet علاش راهو حابس؟ هذا علاش راهو مخلي الرمل تاعو من هنايا يجيني في الدراري صغار؟ شوف كيفاش راهم. هيا نمشوا، هيا نمشوا. هاكم شفتوا خاوتي هنا كيفاش راهي. شوفوا، شوفوا كيفاش دوكا كي راهم خرجوا كامل، شوفوا كيفاش راهم bâclés والناس ما تخافش ربي، مقارين لهم كوامن وراهم barreaudage هنايا تاع الامن، تاع الامان، باش يكون طفل en sécurité هنايا مأمن كي يجي داخل المسيد. ما على باليش انا كاش كامل يروحوا له les freins ات منايا، ما على باليش انا، يجي داخل direct هنا. وراهم هام ليك، شوفوا خاوتي كيفاش ولادنا راهم يسوفريو، ها بملابس جديده. شوفوا سبحان الله، ها وراهم ولاد السمار هادو اللي كانوا يوعدوا في الناس. barreaudage ما قدرتوش ديروه، barreaudage les barreaux ما قدرتوش ديروه لولادنا، تكذبوا ومن بعدك في الحملة قاعد تجو كي الكلاب، فوطي عليا وانا نسقمك. وكان كيما قال لي واحد، قال لي هادوما المترشحين هادوما وكان يشوفوا كلب حاشاكم في زوبيا يروحوا ليه يقول له اختك من الزوبيا، فوطي عليا ندير لك حل، ومن بعدك مور ال vote خلي الكلب يتهرد. هكذا راهو صارينا وما حبوش يحشموا على رواحتهم. هامليك شوفوا ولادنا، هامليك شوفوا، هامليك وليدنا، شوف بملابس جديده، هاوليك يمشي شغل معوق، هو ماشي معوق، الطريق فورساتو باش هو يمشي هكذا. شوفوا شوف كيفاش مطلع دوكا، هذا يلتي يطلع سروالو ولا يشد كرطابو ولا يقرا ولا وكيفاش ما يخافوش ربي يا طفله. ها شوف شوف، لازم تولي هنايا شغل سوزوكي. ها اسمح لي خويا، ها ما يخافوش ربي، قسما بالله ما يخافوا ربي. خاوتي بارطاجيو كاع الفيديو هدايا. اللي يتحمل المسؤولية الاول هو قرباج، هو اللي كان على راس التكنيك، حياته كامل هو على التكنيك، وزادوا رقاوه طلعوه لعندهم لا دايره. هاوليك هلكنا كاع الطرقان. ها l'axe B هدايا كلاو فيه دراهم. العشية نحكي لكم عليه، العشية ان شاء الله الا كان عندي الحال، راني كل يوم نقول لكم العشيه، العشية نحكي لكم عليه بالتفصيل هذا l'axe B هدايا. هكذا وجدوا روحتكم انتم اللي تحت، انت نبيل وهذاك بولحيه، هذاك الخداع هذاك primaire، على 10:30 يخرجوا نعاود لهم فيديو واحد اخر وندخل لكم مسلم مسعود. مسلم مسعود ندخل لكم اللي راهم يقولوا، جماعة اللي راهم يقولوا tout va bien. هيا نروحوا، ما نروحوا كيف كيف. ها منيك شوفوا خاوتي شوفوا، يا بالك ولات نكمل لكم دوك انا الفيديو هذا باش ما نبقاش انا ولا بواحد بشغالات وجيت نجري، سمحوا لي على كل حال. ها منيك هيا كي ندير انا هكذا فيديو كيما هكذا يولي يقول لك انت تسابوطي فينا، انت يا تاع فلان، انت يا contre فلان. انا ما حتى contre حتى واحد، انا اللي يخدم هذاك هو صاحبي وحبيبي. شوفوا خاوتي شوفوا، ها لازم دوكا شغل، ها شوف شغل les Indiens ولادنا يصوتيو. صح بومدين ça va. ها شوفوا tranchée هذا كيفاش حافرينو، شوفوا كيفاش حافرينو ومخليينو. ها وليك شوف شوف، ودوك يخرجوا تاع ال primaire من هيه كارثة كارثة يعني كارثه. شوفوا اقسم بالله يا خوتي غير هاد المعيشة انا عشتها في 99 وما زلنا لحد اليومنا هذا نسوفريو. قسما بالله غير راني حاس بيهم تماما واش راهم يحسوا الدراري هادو. كنت انا كي نشري training جديدة اقسم بالله العلي العظيم غير نلبس sachet ات، نلبس كذا. شوفوا كيفاش راهي الطريق، شوفوا شوفوا شوفوا، ها شوفوا شوفوا الدراري كيفاش، شوفوا كيفاش راهم جايزين. ها شوفوا، ها شوفوا شوفوا كيفاش راك حبوا هذا يقرا ويدي معدل مليح وزيد يوصل للدار، بالك مساكن عايشين في ضيق، ما كان ني سكنه ني والو، والجماعة تقسم في les lots وعاودوا ولاو كاين les coopératives وكدايا وكاين قطع اراضي من الجهة ديال الخدمه. على بالي بكلش، قطعه ما تتمد، اللي تتحرك نتحرك معك ودير واش حبيت. ها شوفوا خاوتي شوفوا شوفوا كيفاش راهي الحالة هنايا، شوفوا شوفوا، ها جوزوا على النار، ها شوفوا جوزوا على النار. ها مليك شوفوا هنايا، هذا هنا رانا وصلنا مدرسة مسلم مسعود. شوفوا مدرسة مسلم مسعود، ها ليك شوفوا، ها هو يغطي فيها دوكا، هو واش ما عنده واش يدير. شوف كان يطيح لنا طفل هنايا. شوفوا خوتي راح. السلام عليكم، الله يعاونك خويا. شوفوا خوتي شوفوا كيفاش الحالة راهي، دخول مدرسي 2023. هاوليك شوفوا شوف شوفوا خاوتي هنايا، هادو هنا primaire، primaire مسكين طفل صغير ما يخممش، تحضيري سنة اولى يجي جايز. شوفوا خاوتي يحكي لي صباح السيد، راني درت لكم فيديو صباح في بال غير هنايا في بلفيو، والله ما على بالي، حديده حديده واسمه حديد مصدي غير شوية تقلبت الحاله، قال لي اصوت كاع خرجت بالمتر كيلو وكدايا. راني درت فيديو صباح شوفوه ب les preuves كاع، السيد اللي خدمها قال لي. شوفوا حنا خاوتي هنايا يجي خارج من هيها يجي يكوبي منا، شوفوا يطيح راح. راح مزيه ولادنا هنايا شوية كذا. شوفوا خاوتي، هاوليك مسلم مسعود. مسلم مسعود صباح هضرت مع واحد الاستاذ، قال لي كارثة كارثه، قال لي اروح ندخلك وتشوف، قال لي كارثه، رانا نعاني ولداخل. ان شاء الله ندي الاذن من المدير ون présenter له الكارطه، الا خلاني ندخل ان شاء الله ندير لكم فيديو ان شاء الله من الداخل. هاوليك شوفوا خاوتي، مشاريع كلها معطلة تاع كازناف كامل. عندي شحال وانا نقول لهم اعطوني الحل. انا موسى عروس هدايا هضرت معاه كي كان الوالد ليبا قدامه، قلت له علاش مشاريع تاع كازناف، خاصة تاع كازناف، تعطل، تبدا ومن بعدك تحبس؟ ما فهمتش انا علاه. خويا ربي يحفظك، الله يعاونكم، الله يجازيكم. صح اخويا، الله يحفظك خويا، تعيش. شوفوا دخله تاع مسلم مسعود تاع primaire، هكذا طفل صغير، مسلم مسعود شهيد من شهداء، ربي يتقبلوا ان شاء الله. هذه هي اكرام الشهيد هكذايا، ولا غير اسماوات، شهيد فلاني، شهيد كذا. هامليك شوفوا، هما ضحوا بنفوسهم من اجل باش يعيشوا ولادهم والاجيال القادمة يعيشوا مكرمين، ماشي باش تجوا انتم تعسوا عليهم غير مسخين. شوفوا هامليك شوفوا. خويا ça va لاباس؟ زين والله سمحوا لي ما كنتش نشوف les commentaires، كنت في الشمس والله ما كانوا يبانوا لي. استنى دوك نبدا نرجع. كارثة بكل المعايير، الله المستعان. صحيت خالد، صح اخويا، ماشي غير كازناف يا اخو. الخلاصة هي ان الحيوانات راهي في غير اماكنها. على بالي خويا، على بالي والله. كازناف علاش كازناف حنا متوشين بزاف ويكرهوها، على بالي بلي البلاد complet وخاصة البلدية جسر قسنطينه، لكن الفوق كاين على الاقل كاين. انا وكان تجي تشوف خويا العزيز، حتى les matricules اللي خدموهم الفوق في عين نعجة وفي 720 وكدايا احسن من اللي خدموهم في كازناف. هما مدغولين بصح بالنسبة لينا حنايا احسن من اللي خدموهم لينا. حتى الحدائق هادو، حتى وين يلعبوا دراري صغار، الا وفقني ربي ان شاء الله نكاميري لكم حنا الحديقة اللي خدموها لنا في كازناف، هذيك ال jardin هذيك تسمى تاع الحيوانات، حنا احسن، وتشوف اللي خدموها جديدة كيما l'air ديال الفوق، اقسم بالله غير تحير. سامحوني، درنا والله غير تقول شاك في لي يا حمد، صح يوم ربي صح. المهم خاوتي كازناف لا تنتمي لبلدية قسنطينة. رابح حنا في الحق يرميونا في كاش، يديروا لنا كاس شحال عندنا 550 ولاية، يديرونا 59 ولا يصوتيونا بوحده، يديرونا 60 كاش ما يدبروا وحده احسن منا بشوية ويخلونا حنا 60 ولا 61، ولا يطبعونا ما على باليش انايا موريتانيا ولا ما على باليش انايا. حنا بعد على المراديه ب 8 كيلو ولا 10 كيلو. شوفوا المعيشة اللي انا عايشين. هاوليك خاطش ولادهم ما يقراوش هنايا. نعم اكيد ولادهم ما يقراوش هنايا. السلام عليكم خاوتي، صحيتو.